السلام عليكم احلى متابعين قناة نعيمه الامازيغيه. تنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. المهم كما تتشوفوا معايا غادي نشارك معكم هاد الرشمه هذه اللي déjà خدمت فيها خير الله الصراحه، ولكن راه كاينه في les vidéos اللي فايتين راه كاينه. هذه ثاني مرة تنخدم هاد الرشمه هذه، يعني الصراحة كنت خدمتها بالوان زاهيه، يعني الالوان مختلفين بزاف وكثار، ولكن هاد المرة هذه في هاد الفيديو خدمت غير بعد اربعة الالوان. عندي هنايا ال rose والصفر والخضر والزرق. يعني الصراحة بغيت نشارك معكم هاد الالوان باش تشوفوا كي جاو في هاد الزواقه. وهذه راه زواقه جديدة يعني ديال 2023، يعني ما كانش قبل الصراحة، راه غير خديتها من واحد الزواقه كانت مخدومة بالماكينه وخدمتها انا بالطرز الامازيغي او الطرز اليدوي الامازيغي، طرز تحريت. تنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهنا المهم انا غادي نخدم معكم شوية باش تشوفوا الطرز اللي استعملت هنا. راه خدمت غير بالزقزاق العادي والمدرج والشوشيات. وبالنسبة للطريقة ديال الخدمة لكل هذا الشيء هذا، بالنسبة للزقزاق العادي المدرج الشوشيات، راهم كاينين les vidéos خاصين بهم وبشكل مفصل وبالعرض البطيء، راه كاينين في les vidéos اللي فايتين. حتى اللي بغى اللي ما جاش الفيديو واضح ولا شي حاجة يرجع les vidéos اللي فايتين راه كاينين. نسي ولدي شوية استمازيغ. السلام عليكم ايتما ديستما تاعنا بخير تهنا دتمنا يدا الفيديو اكوني في بخير وعلى خير. المهم يمكن تخنتيني متغاد شركة غادي تكون تيدان ايضا نجرش مانيتيني تخدم ديك الخير. المهم déjà خدم خديت معنايا الى الفيديو نسي الفيديو نيزرين، ولكن ماشي نفس الالوان، يعني خدم خديت الالوان يقودين زعما يفرقشن، ولكن يدان الفيديو خدم خديت غير ربع الالوان غوريا اوراق دو وردي دو زكزاو دو جنجاري. يعني عجبني دار الالوان تعجبو دار الرشمه. ني علاش لا يدو تخدم غادي ني في تدا شارك خت هادي تكون تاوتنا ما تعجب الفكرة، ما تعجب الفكرة تطبق تسيت علاش لا. او دو نيزري ود الفيديو مثلا كانت ناديك جبنت جديد القناة ديني الطريقة، يعني درت تلفت تاع الفيديو يزرين. ولكن بالنسبة لكوي تخنا خدمة دا تخدم درنا رشمه الزقزق العادي هو تخنا دا خدمة دغي الزقزق المدرج الشوشيات. المهم تنوري السن الطريقة نوري بين الفيديو يا واضح تعيط les vidéos نيزرين هاد لا les vidéos نسن خاصين كل حاجة زعما الا وين الزقزاق عادي غير نتا الا وين الزقزاق المدرج غاس نتا ينشكل. المهم يبين مزيان دات العرض البطيء. المهم تني رانا تيني الطريقة تعلم. وبالنسبة لي دارنا الرشمه المهم تديك التيملا ان شاء الله مازالت تخدم كتوبة زوران نتجرس. المهم ودخلت توب الصيفية déjà بدي غادي الخيرية صافي ري غاتيكمل غادي نمشي دي تدا. ولكن يمكن دخلنا تسنمت بان الكساوين نطرز نتحري داتي لي راسك الصيفه ديا حما الحال، ولكن اسكوستخ ان شاء الله قد شركة غادي تكون. المهم الطرز نتحرويت سيغرست علاش لا ادرت نخدمو نتسلت وبدا يزوران نتغرست ماشي غير الصيف د الربيع. خصو تغرست ديالي الطرز نتحرويت خصها ديالي دائما دائما خصها ديالي الطرز نتحرويت علاش لا. تدخل المهم الفراشة من الصفايه اديت تخدم كنت ان شاء الله نتغرس ضروري قد شاركه هاد الشركة غادي تكون تيني متي الراي نكنت. المهم الصراحة وتجي نجربه، ولكن المهم قد جربه غني النتيجة مثيا متحله نتابع ديت ورتحلي نقيمه للربيع ان شاء الله الصيف ان شاء الله يا ربي. اما بالنسبة للتحراي تحرايني نتدتي لنت دائما درتي لي نت الصيف الى نتي تجرستي الى نت الخريف الربيع. المهم نيت نتي راه دائما درتي لي نت. وما بالنسبة للكساوي ولا جلالب ولا اي حاجة يتعلق نس اللباس. نضطر نتحرو دايتي لي غير الصيف، ولكن ان شاء الله دغيا قضيتي لي دائما ان شاء الله يا ربي. الطريقة نيضغن الزكدانه دا خدمة دغيا دا خدمة شوية الزكزاك العادي، يعني اول مرة تخدم سيدان الطريقة. المهم غير الزكزاك عادية يدخل المدرج، غير ميتني دا خدم شوية العادي. الدقري غادي يضغن المثلث دار شكل مثلثي تخدم على شكل مدرج صافي سرا استمر غادي. المهم تبقى تخدم ديك السيد نوضخ 4 سطوره باش ديدون حلاني يوني لصق كوايد. المهم قيمة الفيديو الاخر باش تيني الرشمه يمكن دي سده. نتمنى الاعجاب كنت. المهم مدني قديم دسنتيني شكرا على الدعم منن القناة اتبلا بيكون ورتني كنت زيت سدات. وجديد دسنتينا مرحبا زروني القناة نعيمه الامازيغية القناة النون. نتمنى هذا وانتي عجيب وخليكم مع الفيديو حتى الاخر. الرشمه ديالنا من بعد ما ساليتها كي جات. المهم تسناوني في الفيديو الجاي ان شاء الله، غادي نركب ليها الشوشيات وموزون وخليت لكم الراحة.